ثاير لو ابو خيمة على الدار، بويا ثار الابو، ثار الابو خيمة على الداير، ربينا بحضن صغار وكبار. ويل ابويا ابويا وبين الوقت داير، راح الابو بين الوقت داير. يا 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 ابويا، قالت بويا ابويا وين ما وين اليوم نحبهم، وين ما وين ابويا، ولا ردوا الميتين، لا ردوا الميتين، ميت ولا ردوا الميتين. يا ابويا ما شبعت العين، يا ابو علي يا ابويا، ابويا ما شبعت العين منك بعد ما شبعت العين. تصور لي طفلة يتيمة صغيرة وتنظر إلى جسد والدها بهذا الحال. يا كلمت والدها الحسين ما رد عليه، قالت بويا يا ما رد علي، نخيت الابو ما رد علي، بويا وقعد لي، قعد لي بويا، قعد لي ولا يا البت وقعد لي بويا بويا بويا، لو هاي لو هاي ترد لي انا بعد لو هاي. وتجيبها زينب صلوات الله عليها وترعى ايتام الحسين، وتروح الايام والليالي وايتام الحسين بدار خاليه. ومرت سنة على فراق المولى أبي عبد الله، وهاي الأيتام قعدت بالبيت تنظر إلى الدار، دار خالية، تنظر إلى زينب: عمه أين والدي الحسين؟ تصور زينب شنو راح تجاوب؟ تقول: عمه والدكم بسفر، يعني تقصد سفر الموت اللي ما منه رجعة. تقول ابويا ابويا ولا جيت للدار، مرت سنة ولا جيت للدار، ابويا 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 صغار وكبار، يا ربينا بحضنك صغار وكبار. ويل تقول ما جيت لي بويا بويا ما جيت لي، مرت سنة وما جيت لي، انا شلون بيا بويا، شلون بيا، شلون بيا ما اقدر على فراق، شلون بيا. بويا ما اقدر على الفراق، شلون بيا. اسمع طلب هذه اليتيمة، تقول لابويا سويا انا تمنيت موتتنا سويا، والله ابويا تمنيت. موتتنا سوية سوية، ولا اشوف دارك خلية يا ابو. نظرت إلى الدار، دار خالي، قالت: ابويا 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 ابويا، واقعد على الباب، انا يتيمة واريد اقعد على الباب. ابويا على الباب، على الباب يا ابو، صيحان ولك يا دار الاحباب. وصيحا ولك يا دار الاحباب، وجه اللحبهم حدر التراب. راحت الايام والليالي، راحت المعزه وياك يا ابوي. تقول ابويا ابويا ابويا، ما يحمل فراق، يا عين الله القلب ما يحمل فراق. والله ابويا يشتاق يشتاق، وكل ساعة إلك يا حسين يشتاق. يا نار الفراق تشوي بالقلب، يا نار الفراق. يا أهل يشعر بهاي النار؟ يا أهل يحس بهاي النار؟ اللي يحس بهاي النار الفاقد اعزازه، اللي يحس بلشمة زينب وبنات الحسين الفاقد اعزازه، اللي يريد يشعر بزينب ولوعتها من جن عليها الليل خلاف الحسين. يا أهل يشعر هذا الشعور؟ الفاقد اعزازه، اذا جن عليه الليل ونظر الى الدار الخالي. ويلي ما هم مالك يا دارنا، ما هم مالي، والله ما سير عليك، ما سير عليك، ويا شيخي العرب ما سير عليك. ولد قل غاطيج غاطيج غاطيج، ولي هسه صفتي الحزين غاطيج. انا احلف يمين ان كان اظل بيك لما يرد يا دار راعيك، اي والله لما يريد يا دار يا الرعيش. قالت: اهل المحل، اهل المحل جفونا ومشوا للمحل. ابويا والله جفونا ومشوا للمحلة، يا بشير دوم راحوا وبعد شير دوم، اي والله راحوا وبعد شير دوم. زينب جن علي الليل سنة مفارق اخوانه، قالت: يا الاخوان يا الاخوان، مسيت العافية عليكم، مسيت العافية عليكم يا الاخوان، ترى اشتاق القلب الكم يا الاحنان. يا ابن امي لو بيد الامر كان انا يم قبرك لخلي لزينب مكان. اي والله يم قبرك لخلي لزينب. اي بمكان. خويا خويا خويا، شمال الموت، شمال الموت فرق بيننا وحال. اي شمال الموت فرق بيننا وحال. بيت الجايان مأوى للعشاير، طاح الواسطة وللقاع. قالت خويا اشحالات، اشحالات اخويا الاخو، والله اشحالات، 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 اشحالات خويا، وينامن في خواته. يا ابن امي، يا ابن امي. شوف فاقدين، اشوف البعض يتألم من اقول خويه. الله اكبر، كم واحد بيكم فاقد لعزيز، فاقد اخوه؟ اريد اقرا هالابيات سامعيها، لكن اريد اقراها لزينب بها قضاء حاجه ان شاء الله. قالت خويا ايام حلوات، ايام حلوات قضيت وياك خويا، ايام حلوات خويا قضيت وياك، وياك خويا ايام حلوات، حلوات، حلوات خويا، يا ما طولن كلش قصيرات خويا. لو مات، لو مات، لو مات، لو مات يا ابو علي، لو مات يطيح البيت راعي البيت، لو مات. اي والله البيت بلا راعية شنو بعد وجود البيت؟ يوقع البيت الما إله راعي. لهذا زينب كلمت الحسين: أخي بحق جدنا رسول الله كلمني. ما كلمها. بحق أبونا علي، بحق أمنا فاطمة. لما سمع باسم فاطمة قال: أخي زينب قد زدتي كربي كربا وهمي هما، ارجعي زينب. قالت خويا خويا واتوادع وياك، خي خي وجيت اتوادع وياك. لأن طالبتهم زينب كون أقراهن بكل مجلس بعد. ها خويا خي وجيت اتوادع وياك، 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 وما ينحمل يا ابن ام فرقه. يا ابن امي، يا ابن امي، يا ابن امي، يا ابن امي، يا اخويا خويا خي وجيت اتوادع وياك، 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 وما ينحمل يا ابن ام فرقاك. قالت خويا وانساك، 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 ولا تنسي يا حسين وانساك. شي رجع الراح بعد يا زينب؟ الله، شي رجع الميت، شي رجع الميت بعد يا زينب؟ أمرها الإمام عليه السلام بأن ترجع إلى الخيمة. زينب خويا دير بالك على أطفالي، دير بالك على عيال خويا بذمتك. قالت خويا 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 انا بعين لباري لك عيال، والله خويا وبروحي لسجت لك اطفالك، والموت لو يرضى بدالك رحنا يا ابو اليمه فدالك. زينب راح توصف الفراق، زينب راح تبين لنا معنى الفراق. شايف أصعب موقف وين؟ أصعب موقف لما تعوف الجنازة وترجع عنه، أصعب موقف. لما تعوفه بالنجف تدفن الميت وترجع، تظل عينك وين تدير؟ تدير على القبر. قالت وتفارقينا وتفارقينا وتفارقينا، وصلنا المقبرة وتفارقينا. اذكر اعزازك، اذكر احبابك اذا عندك. خويا وصلنا المقبرة وتفارقينا وتفارقينا، دفنا الاخو عنا مشينا. يا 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 لو بيدنا، لو بيدنا يمهم بقينا. شو تسوي زينب ظالة بالمقبرة؟ والله لو بيدنا يمهم بقينا بقينا، وبالمقبرة بصفهم بنينا. خلي بعد اوجع قلبك شوي، خلي اوجع قلبك بعد، فاقد عزيز. ها الاخو يكسر الظهر. خويه شام تقول خويه. يا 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 اعزازنا كلهم علينا، اعزازنا والله يا ثوب الحزن ما لايقنا، يابا ما شبع منا، ما شبع منا، بعد القلب ما شبع منا. العزيز الفراق يوجع، الله يعين الفاقد لاخوه. قالت خويا يطولون الغياب، يطولون الغياب، يا بالمقبرة يطولون الغياب. والله بالمقبرة يطولون الغياب، الغياب الغياب يا ابن امي. ردتهم الغياب بعد هيات، ردتهم الغياب. قالت وين يا قلب والنعلة ولا والنعلة ولا الراعي المهابة والمحنة. ترى لا تتصور واحد يحن على اليتيم مثل ابوه، لا تتصور اكو محنة مثل محنة الوالد، ماكو. وين يا قلب والنعلة ولا يا الراعي المهابة والمحنة. ابويا ما شبعت منه، ما شبعت منه يا ابويا، ما شبعت منه، راح الابو ما شبعت منه. شايف وين يقعد الطفل؟ يقعد بالباب. نقول له ابويا ليش ما تدخل؟ يقول لا منتظر ابوي. لا اعطينا هاي الحاله، كل طفل وقت المغربيه العصريه يقعد وين؟ بالباب، يتنطر ابوه يرجع، يتنطر ابوه هسه يدخل عليه مثل كل مره. الله سافر الوالد. يا يلتسوى العتاب عليك العتب، يلتسوى العتاب. يا ابويا ابويا انا تمنيت بويا بالقبر باب. شو تسوي بالقبر باب؟ بويا بالقبر باب، بالقبر باب، انا لا ادخل واسمعك ذاك العتاب. يا ابويا يا حادث سجض عن همي وانا باي، وين الشارك بهمي؟ وانا باي وانا باي وانا باي، عون عون العند ابو يمه، ولعون العند ابو يمه، وانا ابوي سكن وسط اللحد وابعد علي. بيت الدعاء، بيت الدعاء ايش قالت؟ قالت اعزاز قلبي، اعزاز قلبي، اعزاز قلبي. للامهات، للاخوات، للفاقدات، الاخوه، اعزاز قلبي، اعزاز قلبي، انا ناموا بالقبور اعزاز قلبي.